التلاميذ، اليوم جيت نملي عليكم النقاط تاعكم تاع الفرض، ولا خليوني نقول جيت نملي عليكم الكوارث اللي درتوها في الفرض مع الاسف. شوف كريم، شوف انا نصارحك نقول لك الحقيقة، انا في الفرض خدمت على 0.25، تسمى 0.25 الطبيب ما ينحيهاليش، راهي مضمونه راح نجيبها. حتى انا كيما انت بعد خدمت على 0.25 وما نعرف كيفاه نجيب وما نعرف. انا خدمت على 21، كون نجيب اقل من 21 ما نسامحش روحي، ما نقدرش نرقد الليلة، نحرم روحي من الرقاد لمدة شهر كامل، هيك نعاقب روحي باش المرة الجاية نجيب 21. خلوني نبدا باعلى علامة في القسم والعلامة الوحيدة اللي جابت المعدل في القسم اللي هي سميه، ديما طلع لي ال moral بنتي. شفتني استاذ، هيا قولي العلامة تاعي برك استاذ. هيا اديتي بنتي 15 ونص، ربي يبارك بنتي، واصلي على هذا المنوال. راني نحلم، راني نحلم، راك تتمسخر استاذ، راك تتمسخر. شبه الدنيا تدور استاذ، راني نحلم، رجليا فشلوا استاذ، ماني نشوف في والو استاذ، ماني نشوف في والو استاذ. A few moments later. وذرك نروحو عند كريم. ما شاء الله وليدي كريم، راك في تحسن ملحوظ، ربي يبارك، راك في تحسن ملحوظة خبيثة، راك تقرا وتحفظ وماكش تضوي فينا، راك تحفظ وتقرا باش تنجح وتروح للجامعة وتخلينا حاصلين حنا هنا. يا خبيث يا خبيث. اسكت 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 انت اسكت. قدها استاذ جبت قدها، قول لي زرب، قول لي استاذ. حم حم ديتي 3.25. راك في تحسن ملحوظ. بصح وين راهو تحسن استاذ؟ انا ما شفتوش. انعم وليدي انعم، راك في تحسن ملحوظ، كنت تدي في نص واحد وليت تدي في 3.25، différence فرق تاع اثنين، اثنين ولا اثنين ونص، تحسن. A few moments later. وذركا نروحو لسمير. سمير حالة خاصة، سمير الجسم تاعو حاضر عندنا هنا وعقلو راهو في الدار، مداير سوبات راقد في الدار. درك انا سمير محيرني، حيرتني في الورقة تاعك، حيرتني، كاتب لي اجابات شوكيتني في راسي، انا ما فهمتش. كتبت لك في السؤال اعطيني اسهل طرق واسرع طرق لكسب المال عبر مواقع التواصل، واش كتبت لي انت؟ عبر فتح لايفات في التيك توك والتكبيس وارسال الهدايا. ما فهمت عليك والو، انا ما فهمتش عليك. بصح استاذ في الحقيقة كون نروحوا للواقع الاجابة تاعي راهي صحيحه استاذ، والله صحيحه 100%، غير نتوما تبعوا الاجابة النموذجيه اللي درتوها نتوما، ما تبعوش الواقع نتوما، تبعوا واش درتو نتوما. كون سميه اللي كتبت لك الاجابة هذه راك عطيتها العلامة الكاملة. وليدي سمير جاتني فكرة مليحة، شوف اذا حاب نحسب لك الاجابة تاعك صحيحه في الفرض ونعطيك علامة مليحة، علمني كيف ندير live في التيك توك، بشرط لازم يرسلوا لي الهدايا ويكبسوا لي ونربح الدراهم، والا لا. واذا ما رسلوليش الدراهم راح ندير لك استدعاء ولي الامر، نستدعي باباك ونقول له كلشي، تسمى راك تستهزئ بيا كيما هكا. A few moments later. كبسوا ولادي على الشاشة، كبسوا كبسوا 3 مرات، كبسوا كبسوا، وارسلوا لي الهدايا، وارسلوا لي المر، وارسلوا لي اسد. انتم تتهلاو وانا نتهلا فيكم في الفرض. كبسوا كبسوا وارسلوا، كبسوا كبسوا.